عندك مشكل في الانترنت في الدار، ما وصلكش الويفي، الحلقة ديال اليوم غتكون ديالك، بقى معايا. الا كنتي مثلا عندك بحال المشكل اللي كاين هنا عند هيزلي وروكوس، ما عندهمش connexion بعيدة عليهم، تقدر دير هاد الحل هذا. تجيب ال connexion من الروتور ديال l'opérateur اللي يجيب لك انترنت، سواء اورانج، ماروك تيليكوم، انوي، الى اخره. تجيب la connexion من روتور عندك، تجيبها filaire حتى لهنا، وتتحط AP ولا point d'accès باش تحول لك ال connexion filaire، تحولها ل connexion sans fil. هذا parmi les solutions اللي تتحل هاد المشكل ديال الويفي ما تيوصلش للبلاصه اللي كاين انت فيها. الفيديو اللي شفنا فيه les points d'accès ولا les AP، اللي هما احد الحلول ديال هذا المشكل ديال ال connexion اللي ما توصلش شي اماكن في الدار ولا في المكاتب، بحال هذا النوع هذا les basiques ديال points d'accès. كاين انواع، هو les points d'accès فيه انواع كثيرة ومتعدده. كاين انواع تركب في الحيط ولا في ال plafond بحال هذا النوع هذا ولا بحال هذا. وكاين وتتنقسم les points d'accès جوج الاقسام، كاين les indoor، outdoor. indoor تركبوا لداخل ديال المنازل ولا الشركات، وال outdoor تركبوا على برا. كاين حتى حلول الناس اللي عندهم الروتور بعيد ولا ما يقدوش يدوزوا ال câble réseau لل chambre اللي فيه المشكل ولا البيرو اللي فيه المشكل. كاين هذا الحل هذا، هذا CPL. CPL تيقوم بتحويل ال réseau الكهرباء والعكس، الكهرباء ال réseau. يعني ديما غتلقى deux unités، على الاقل تيكونوا جوج، واحد تيحول لك ال réseau الكهرباء، والثاني هذا تركبو حدا الروتور ديال الانترنت، وهذا غتركبو في ال chambre ولا داك المكان اللي فيه المشكل باش يحول لك الكهرباء لل réseau. يعني تنستغلوا الدار الكهربائية اللي كاينه في الدار ولا في المكتب باش نقدروا ندوزو ال réseau. وتا هو في انواع، كاين نوع basique، يعني غيدير غير transfert ديال connexion، وهنا غيكون هنا غتركب الكابل ديال الروتور، تيكون واحد في حالو غتخرج منه كابل ديال ال réseau، voilà. وكاين اللي تيكون avancé، تيكون فيه الويفي بحال هذا دابا، تيعطيك الويفي في ال chambre ولا المكان اللي فيه المشكل، و même temps تيعطيك ال possibilité انك تخرج ثلاثة ديال les câbles ديال ال réseau. كاين واحد الحل واحد اخر تيعتمد على واحد la technologie ولا واحد l'architecture réseau اللي سميتها ال mesh، اللي هما هادو. غتلقى في ال marché ديما un pack اللي تيكون فيه deux ولا trois، نقدر نقولوا des répéteurs، وديما تيكون الشكل ديالهم تيكون élégant على حسب ما يخسرش لك الديكور ديال الدار، حيت انت غتحطهم بحال ال décor. ال principe ديال هاد ال mesh هو انه كل élément في هاد le pack تعطي ال connexion لل répéteur اللي حداه، voilà. اللي قريب من الروتور تياخذ la connexion، عاود يعطيها ال répéteur اللي حداه، حتى تيكوفريو الدار كاملة ب la connexion sans fil. انت خاصك تكون ذكي على حساب فين غتحط هاد les répéteurs. هاد دابا غندويو على ال point to point. تخيلوا معايا كاين جوج عمارات بغينا ندوزو بيناتهم la connexion sans fil. نقدروا نديرو واحد ال AP في العمارة الاولى وحده في الثانيه، وندوزو بيناتهم la connexion point to point. الاخوان، هاد ال point to point راه تمشي حتى ل 50 كيلومتر. تخيلوا معايا 50 كيلومتر، نقدروا نستعملوا فيها اجهزة بحال ما هادي ال AP هادي outdoor، نقدروا نركبوها على برا، وناخذوا واحدة اخرى هادي نقدروا نرسلوا بها الاشاره، وواحدة اخرى تستقبل لنا الاشاره. غير هو خاصو ما يكون بيناتهم حتى حاجز باش تقد la connexion دوز بين هاد جوج ديال les AP. هاد la technologie هادي. تيستخدموها surtout الشركات والابناك باش يدوزوا بيناتهم ال réseau local ولا انترنت. يقدروا يستعملوها حتى للناس عاديين بغاو يبارطاجيو la connexion internet. تتلقاو اما DAP على هذا الشكل هذا ولا des points d'accès على الشكل ديال parabole. وكاين شركات رائدة في هاد ال point to point بحال Ubiquiti، بحال MikroTik، وكاين حتى TP-Link. نختموا بواحد الملاحظة تقنية بالنسبة للناس اللي عندهم les distances كبار بحال les grandes villas والشركات الكبار. باش تكوفريو l'espace عندكم كامل خاصكم تانستاليو plusieurs points d'accès. غير هما خاصكم تعرفوا انه كاين des points d'accès avec contrôleur و des points d'accès sans contrôleur. بحال هاد le cas دابا، هذا sans contrôleur. كل point d'accès غيكون عندها le nom ديال الويفي ديالها و le mot de passe ديال كل point d'accès. بالنسبة لهاد le cas الثاني avec contrôleur، يكون عندكم plusieurs points d'accès mais un seul nom ديال الويفي ولا un seul SSID مع un seul mot de passe. Voilà. بالنسبة للناس اللي عندهم les distances كبار، تنصحهم يستعملوا des points d'accès مع ال contrôleur ديالهم، يكون facile à gérer. واخا تكون عندك 500، 600، 1000 ديال les points d'accès بحال le cas ديال les hôtels، تكون facile à gérer. تكون عندك un seul SSID ولا سميه ديال الويفي وحده مع mot de passe واحد. يعني حتى الا كنتي تدوي مثلا في واتساب وانت تديبلاصا entre les pièces ديال الشركة ديالك ولا الدار ديالك، ما تقطعش لك la connexion. وفيها plusieurs avantages، منهم ال captive portal، هي شي حاجة مزيانه بالنسبة للناس مثلا تيبغيو يدخلوا ال marketing في الويفي عندهم، بحال الناس اللي عندهم des cafés يقدروا يستعملوا هذه القضيه. يعني تتقدر دير des publicités للناس قبل ما تكونيكطاو الويفي ديالك، ولا الناس مثلا اللي عندهم ال commerce ديالهم حدا شي espace public، يقد يدير مثلا guest wifi، واحد الويفي للضيوف ولا دوك الناس اللي كاين في هذاك l'espace، ويستغل هذه القضية باش يدير الاشهار ديالو. هادي parmi les avantages ديال les AP avec contrôleur. و les contrôleurs راه تيكونوا اما software تيتانستالاو بحال le cas ديال TP-Link اللي عندهم Omada، contrôleur سميتو Omada، ولا تيكونوا hardware، يعني تتشري واحد la pièce مع les AP ديالك بحال le cas ديال Cisco. نتمنى تكون هذه الحلقات تكون نفعتكم وغتنفعكم ان شاء الله، وعيد مبارك سعيد، ونشوفكم في فيديو الجاي ان شاء الله.